سمارة، انت ال rappeur اللي مهما يعمل لي ديما نقعد مسامحه. الجملة هذه لشكون تقولها؟ كيفاش؟ انت ال rappeur اللي مهما تعمل ديما نقعد مسامحك، ما نتغشش عليك. شكون معناها؟ انت لشكون تقولها الجملة هذه؟ ما نقولها لحد يا ودي، نقولها حتى وياه. ما فماش rappeur تعديله؟ كيفاش نعديله معناها؟ يغلط يخلص. يغلط يخلص بالطبيعة، هذيك حاجة أكيدة ووثقها، فهمت؟ فما rappeur يخلص قبل ما يغلط؟ مع سمارة لا يوصل اللي جارتني راني مع الناس الكل مريقل معناها، ما عنديش لا زيد لا نكلاشي لا نسب عبيد، فهمت؟ اما ما تعدانيش خويا، تعديني يتحمل مسؤوليته. به الجملة اللي من بعد، سمارة انت انجح rappeur في تونس. فما خويا فما الجملة هذه لشكون تقول؟ انا لا لا لشكون تقولها؟ كيفاش؟ عاود لي. اضحك اضحك عليش. عاود لي عاود لي مش مشكل. انت انجح rappeur في تونس. استاذ سمارة لشكون تقول؟ انا نقول معناها راني انجح rappeur. لا انت تقولها ال rappeur. انجح rappeur في تونس. ريتو الراب ينجم انسان ما تعرفوش جملة يجيك بغنيه يطير، فهمت؟ فماش الاول والثاني وانجح ومش انجح، فهمت؟ في مقياس الكل تغني والناس الكل تعمل في موزيكا باهيه في تونس وباش تقدم الموزيكا ان شاء الله في تونس. في مقياسك ما فماش الانجح، فما نجاح نجاح حسب فترات. فما نجاح، فما ناس ناجحة، فهمت كيفاش؟ اما الاول وناجح مش normal وذوكم ما نحبهمش انا الحكاية هذوك. واضح. السؤال اللي من بعده. حسب رايك انه اقوى clash صار في تونس؟ العبي. مش انا معناها نقول، معناها العباد تشهد بيا الحكاية، معناها العباد تقول، فهمت؟ واضح.